السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نتراسيو النموذج الأساسي ديال السروال، والدرس ديال اليوم هو الأمام. غادي نتراسيو الأمام. باش غادي نبداو أننا نتراسيو الطول ديال السروال. أنا كما عطيتكم في الدروس الأولى ديال أخذ القياسات وتطبيق القواعد على القياسات، فعندنا في الطول 97 سنتيمتر. غادي نتراسي هذا الخط العمودي اللي كيرمز ليا الطول ديال السروال، وفي نفس الوقت هو اللي كيخول ليا انني نلقى الخطوط الاخرى. اول خط اللي غادي نلقاه هو الخط ديال الحزام. في الاعلى ديال هذا الخط هذا غادي نتراسي خط الحزام. هذا خط الحزام، وغادي ننزل الاسفل باش غادي نتراسي خط اسفل السروال. احنا حصلنا على جوج ديال الخطوط. الخط الاول هو رقم 1، رقم 2 خط الحزام، خط اسفل السروال. خاصني نلقى الخط ديال البطن. كنقول دائما باننا كنزلو ب 8 سنتيمتر باش اننا نلقاو الخط ديال البطن. الخط ديال البطن ها هو. كنتراسيو الخط ديالنا. عندي باقي لي الخط ديال الارداف. غادي ناخذ الطول ديال الارداف اللي عطيتكم في الدرس. عندي انا في الطول ديال الارداف 20 سنتيمتر. 20 سنتيمتر هي هذه. اذا غادي نلقى الخط ديال الارداف هما هذا. غادي نقلبوا على الخط ديال الخط ديال القاعده. الخط ديال القاعده انا فاش عطيتكم القياسات انا عطيت 23 سنتيمتر، ولكن هو عندي فيه 25 سنتيمتر، لانني فاش نقول 25 انا قلت 23 ما عرفتش كيفاش تقلتها. المهم خطا مني وصافي. غادي نديرو 25 سنتيمتر. هاد 25 سنتيمتر هي اللي كتعطيني الخط ديال القاعده اللي غادي نديرو فيها ديك الخريطه اللي كتعطيني المساحه بان الشخص يتحرك مزيان. ديك الخريطه اللي كتكون عندنا ما بين الساقين. او لا الا ما بغيناش نديرو هاد القضيه الطريقه ديال اننا غادي ناخدو الطول من الزبونه وهي جالسه، فغادي نديرو قضيه اخرى، هي انني غادي ناخد الطول ديال الارداف ديك 20 سنتيمتر. هذيك 20 سنتيمتر غادي نقصوا منها 4. هذيك 4 ديال الحزام غادي نقصوا 4، كتبقى لينا 16. 16 غادي نقسموها على 3 كتعطيني 5.33. هاد 5.33 هي اللي كنهبط بها منين؟ كنهبط بها من هاد الخط ديال الارداف، وغادي نلقى الخط ديال القاعده. اذا كما قلنا، اما ديروا الدرس اللي عطيتكم في الاول لانني كتاخذوا الطول من الكليانه من ديال القاعده، او لا كديروا هذه العمليه اللي وريتكم دابا ديال 20 ديال الارداف ناقص 4 ديال الحزام، وكتبقى لنا 16 نقسموها على 3 كتعطينا 5.33. هذا القياس هذا اللي كنديروا من هنا لهنا هو اللي غادي نلقاو فاش غادي نديروا 25 سنتيمتر. صافي، هذه القاعده اللي كنديروا. باقي لي الطول ديال الركبه. عندي في القياسات اللي خديت 55 سنتيمتر. 55 سنتيمتر هي هذه كنتراسي بها الخط ديال الركبه. خصني نتراسي الخط ديال المولي. الخط ديال المولي كيفاش كنلقاو؟ كنهبطوا من عند المكان ديال الركبه، كنهبطوا حتى تلقاو المكان اللي كيكون عندنا غليظ في اسفل الركبه، هو المكان ديال المولي. هذاك المكان ديال المولي كيعطيني واحد كيعطيني واحد القياس باش ان السروال ديالي يجيني مزيان. اذا عندنا رقم 1، رقم 2، رقم 3، 4، 5، 6، 7. هادو هما الخطوط الاساسيه باش كنتراسيو السروال. كيما كنتراسيو القميص بالخطوط فحتى السروال تا هو كنتراسيو بالخطوط. اذا اشنو باقي ليا؟ باقي ليا انني ندير القياس ديال الارداف، يعني المحيط ديال الارداف كيف ما عطيتكم في الدرس. انا عندي هنايا في القاعده اللي عطيتكم عندي محيط الارداف فيه 108، زدت ليه 4 كتعطيني 112، قسمتهم على 4 كتعطيني 28. هاد 28 اللي لقيت هي اللي خصني نديرها في الخط ديال القاعده. 28 سنتيمتر خصني نديرها في الخط ديال القاعده، وغادي نديرها في الخط ديال الحزام كذلك، ها هي، وغادي نديرها في الخط ديال البطن كذلك، وغادي نديرها في الخط ديال الارداف. اذا
عندنا 7 هنا غادي تولي عندي 8 وهنا غادي تولي عندي 9 وهنا غادي تولي 10 وهنا غادي تولي 11. هاد النقط هادو غادي نلاقيهم، يعني غادي نلاقي النقطه 8 9 10 11، يعني كلهم غادي يتلاقاو بخط واحد. هانتوما كتشوفوا درنا يعني العبار ديال الارداف درناه في كل شيء حتى في الحزام، ولكن ما غاديش يبقى هكا، غادي نعدلوه. دابا خاصني نلقى ديك الخريطه اللي كتكون عندنا ما بين الساقين، يعني ديك اللي كتميز لينا بانه راه هذا سروال. كيفاش غادي نلقاو هذيك الخريطه؟ غادي ناخذوا محيط الارداف. محيط الارداف بلا حتى شي اضافات عندي فيه 108، هذا هو محيط الارداف 108. كناخذو كنقسمو على 20، ملي كنقسمو على 20 كيعطيني 5.4، كيعطيني 5.4. هذيك 5.4 هي اللي كنخرج بها من عند هاد النقطه ديال 8 وكندير النقطه، حنا كنا هنا 11 غادي نديرو هنا 12. اذا درت هاد النقطه 12 هي الخرطه. كيفاش غادي ندير؟ خاصني نلاقيها مع النقطه 9. هاد 12 غادي نلاقيها مع النقطه 9 بالبيغوكي. دائما كنخدموا البيغوكي باش كنديروا هذيك الاماكن اللي كتكون فيها التقويصه ضروري. هاني درتها. هاد الخرطه هذه هي اللي كتعطيني يعني الحريه والراحه باش ان الانسان يلبس السروال ديالو ويكون مرتاح فيه. هنا عندي دابا النقطه 12. هاد النقطه 12 غادي ناخذ العبار ديالها من هاد النقطه 12 الى النقطه 5. غادي نشوفوا شحال عندنا فيها. انا عندي في القياس ديالي 33.5 من نقطه 5 الى النقطه 12 33.5. غادي نقسمها على 2 بحال غادي تعطيني 16.7. 16.7 هذا هو النصف ديال السروال. هذا هو المكان فاش كتكون عندي فيه البانسا وفين كتكون عندي فيه البلي. ضروري هذا القياس هذا يكون مقاد، لانه الا ما كانش مقاد فغادي يخرج لي السروال كله عوج وما غاديش يكون مزيان. فاش يلبسو الانسان ما غاديش يجيه مزيان بتاتا. غادي نطلع بهذا القياس هذا حتى لعند الحزام. الخط الحزام حتى هو غادي ندير النصف، يعني غادي تولي عندي 16.7 من هذه البلاصه هذه، وغادي نطلع بخط واحد يعني اللي غادي يعطيني نقاط. عندي 12 هنا غادي تولي عندي 13، وهنا فوق يعني في الخط ديال الحزام غادي تولي عندي 14. وغادي نهبط بهذا الخط هذا كله يعني حتى الاسفل اسفل السروال، لانه هو اللي غادي يعطيني كما قلنا يعني الميزان ديال السروال ديالنا. ضروري لانه هو اللي كيعطيني كل شيء. الا ما درناش هذا الخط هذا فما غاديش يجيني السروال بتاتا مقد. صافي انا درت دابا النصف ديال السروال. نصف ديال السروال هو هذا.